اهلا وسهلا بكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا على الف الف خير. فقط جوابا لسؤال بعض الاخوان والاخوات، واش نقدر نسافر بفيزا امريكا لبعض الدول المسموح انك تزورهم بهذه الفيزا؟ الجواب نعم، ولكن هناك استثناء. شحال من واحد كيشد ال passeport ديالو كتكون فيه الفيزا امريكا وكيقطع البيا مثلا المانيا، لمصر، لعدة دول اللي كتسمح انك كحامل تأشيرة أمريكا أنك تدخل لها، يعني هما العديد من الدول، المكسيك، بزاف ديال الدول. ولكن كاين واحد النقطة، هو أنهم ما سافروش بها لأمريكا أو رجعوا. هذا شرط أساسي، يعني باش تدخل الدول اللي مسموح بها الزيارة بفيزا أمريكا خصك ضروري تكون سافرتي قبل وطبعوا لك الفيزا الدخول والخروج. اذا كنتمنى ان شاء الله نكون فدتكم، ما تنساوش الاشتراك ودعم القناه. شكرا.